حسين الأفتاني جراني بنتيجة وانفرات السمية قبل بنتيجة وانفرات السمية قبل تقدم مسجد الكرام قداس إشاء إنشاء تسابرة أكا لما تدي مسجد أن كبيرة بوا كايتو ربوا أرجلك أشي هنا إبتة بوا أرجلك إذا رب سامر رازالة مدينة سمية جميلة ورقة كان مسجد كنا مسجد جالك ما في أيام مسجد شيكوتي كشيكوني تلبورني مسجد أبو بكر الصديق مسجد شيكوتي اسمه إجماع بكرة إسنجا كسرة بيا هاجي كنا هاجي محمد سيدي مسجد بندا يامني نامري تجمري تريدتا جمني سجلنا ناس يقولون بدرسات الريانتي اسمه إجماع أكسما مسجد كنا مسجد بودا مسجد جالك ما في أيام علماء مدوك السجري مسجد بلال مسجد بلالي كهاجي كنا هاجي شيخ كنا شيخ أيوب الدنيا قباسة السن إسنجا كسنا أسلي في الدني نجاك سرتبير تبارك الله فيكم جزاكم الله خيرا أكسما أنه مسجد إفريقيا إجارة الرجل مسجد إني جيجا سمير رابر جادو كاين كنا تكتتو كبا وجين كنا تكتتو